يلا بسرعة. انا اعتقد. نعم. سوري. والله كان انا حتى توقيع ما يعرفون شنو وقع جوا وبصفه. ما ضايج لانه صار اختلاف بالحكي هواي. اكتب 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 كافي، هواي لغيت. ايش قد رقمك الباقي؟ سحب من ها؟ ما ادري ايش قلت. ايش قلت رقمك؟ ما 8042 انا. اي 42 روح. اقول لك ربك انسحب من المؤسسة. الدكتور كان اجتماعات. انا هسه ضايج من هذا الموضوع كلش، اريد ما ادري ابطلها. جو هنا شنو ايش تكتب؟ ان الموظف. ما تكتب اسمك قال. ايش تكتب؟ خميس. ماشي ابوي، تعيد وتصفر وياه، تعيد وتصفر وياه. بنقص عندنا كومنت ترى الحكي والوقت ما خلص. ماكو. البارحة حرت السويت، حرت السويت ابغى واحد بالعشرة. هاي المن، هاي اللي بزيد. اكتب رقم الباج مالتك. خل اشوفه ايش قد، يمكن 44. يعني وراك 45؟ اقول لك ما جبت لابو مبين شو اسمه؟ 43. ما جبت لابو مبين هذا مال باج. والله ما صارت لي راحة. تريد من هذا ابو مبين؟ اي شيء. هذا حلو، احسن من ذاك. هذا لكن ينكسر. اي هذا يتمطط. هذا اجيب لك هذا. وين يتمطط؟ هذا يتمطط. لا اجيب له من ذاك مرتب. ما يريده، يقول يتكسر. فقرية. بس انا مال عدنان يطلع من الناس انا اطلع وجه. من يطلع عدنان؟ وإذا نقلنا لهذا المكان راح يصير مسؤول واحد علينا. اخوي انا اللي حسيته منهم بشكل عام شغلتين. الشغلة الاولى نظامهم نفس نظام الدولة. نفس نظام الدولة ترى متاثرين، ماكو هسه بالمؤسسات والشركات يعني اي مؤسسة هاي ماكو ايميلات وشغلات هاي. كل هذا بريد وجيب الوارد والصادر ومدري شو، ماكو هيك. شايفهم بالقسم ايش قد هم. هاي واحدة. الشغلة الثانية ما عندهم في التطور، يعني مو مثلا انت تشتغل لك 8 سنين 10 سنين هاي وتتطور تصعد تصير مسؤول وكذا وكذا. لا ما عندهم المسؤولين من يمهم. هم عدنان قبل فترة مو سوى هيك في الورقة وهاي، لا هم لا يغير يجيب لك شخص ثاني يحطه. ماكو في التطور تقدم ولا شيء. هاي هم حالها حال الدولة. هذا السائق اللي رحنا وياه مو قاعد 8 سنوات هو صار سائق. اي بس اقول لك شو اسمه، نفرض انه معه تراث الانبياء عندهم. ينسبونه على غير شيء. اي ينسبونه على، بس ما يودي بالعتبة. مو للعتبة لا. نسبوه في غير مكان. لا بداهم بالعتبة. ها؟ لا بداهم بالعتبة. يا عتبة. هم قال لك داهم فيها بالعتبة. لا كنت شو اسمه شبيك مو كان سيد موسى بعد. سيد موسى واحد، سيد موسى اجى هو بعلاقات مع سيد موسى ما عاد يشتغل. مشروع فترة بالعتبة وعلى يسمونه على كلية. كلية تبيها ماجستير وماجستير وتصوير. شوف الإعلام والحسابات وهاي جوكر كل دائرة كل مكان موجودات. والله اكو مش اتمنى اكو مش كلية وحسابات. وإذا طلعت نفس هاي الخربطة. لا لا.